ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم كروري كشخه من قناة كروري كشخه. رجعنا لكم بحلقة جديدة من سلسلة هجمات كلاش، وهاي الحلقة الثالثة. خلونا نبدي الحلقه، ما اريد اطولها عليكم. يلا، طبعا قالوا لي، قالت تهجم بعمالقه واكثر. نفس الحلقة اللي راحت قالت تهجم و السحر مال هاي السحر، قال تاخذ اسمهن، تاخذ البرق ان اثنين ياخذ بعد لين ما مطورة والله اثنين. قال تاخذ من ذن ودعم، دعم قال ايش تاخذ؟ تاخذ طبعا والله هنا مبينة القبيلة ما بيها دعم. شباب، ويا واحد عنده قبيلة يريد يدخل بيها، فدوة خريطين له اسم مالتها او اي اسم والعلم مالتها، يعني يارون واحد. لا، شنو السالفة؟ يلا شباب، القاكم بعد الفاصل، بس خلي لحد ما ينزلون دولة السحر وارجع لكم. شباب، رجعنا لكم. طبعا هسه اول شي راح يكمل، هذا الاول راح يكمل وهسه راح يكمل ان شاء الله، بس انتظروا فد 10 دقايق هيج، ما ظل شي. كمل الأول، هسه هذا بيش يكمل؟ 14 جوار. هسه ان شاء الله شباب يكمل، ماكو شي. هسه يكمل فد بعد شكد؟ والله 19 دقيقة. خلي الفيديو، خلي نسولف. شباب، اهم شي اريد منكم دعمكم باللايكات، ومنه وهيجي راح اخلي لكم روابط واجيب هدايا للقناة اجيب هدايا، وان شاء الله هذا اكو واحد متفاعل ويانا اعطيه هدية او كارت مال جوجل اعطيه، او اسمه كارت مال جوار كلاش او دني، يعني باقي السوالف مال ال gamer. فقط نطلب دعم. اذا يعطوني شي تنين، وانا الله يعطونا تنين، وي راح اعطيكم منه هدايا، اسوي لكم عمالقة، راح اعطيكم منه هيجي هدايا وهاي، بس انتظرونا عن قريب، لان هسه القناة ما بيها تفاعل. قلت بس خل تقوى، هذول يتفاعلون ويانا واعطيهم هدايا. بط هواي شغلات منه وهيج، واريد شباب وصلونا ل50 مشترك على مود اسوي احتفال لاخ واذكر اسامي ذولا اللي متفاعلين ويانا باللايكات. وما اريد اني منكم بس هذا الشي، ما تخسر شي ترى ذات اللايك واشترك في القناة على مود يوصلك كل ما هو جديد. وان شاء الله انه راح اسوي تحديات انا والقنوات على اليوتيوب، انتظرونا عن قريب، بس خلي شوي تقوى القناة. بس خل تقوى القناة وان شاء الله تصير. طبعا هسه انا بعد ما منزلين جواهر لان موارد ماكو، لان موارد ماكو والله. وعلى مود ذني اني طبعا هذا باقي ذولي مال يعني اصدقاء العدياني. وان شاء الله انتظرونا، خل تقوى القناة وشكرا. وخل شباب القاكم بعد الفاصل، القاكم بعد الفاصل لحد ما يكمل اسمه السحر وارجع لكم. شباب، رجعنا لكم ورا ما كمل السحر والهذا كله كمل. طبعا ورا ما كمل خلونا نبدأ الحلقة، وخلينا نجي مع القرية. لازم القريب يطلب 7 أو 8، أنا اللي يعجبني أخذها. وكل هذا تحدي ما في شي يعني صعب. هاي قال لو 7 هجم لو 8. طبعا اعذروني بالفيديو الحلقة الثانية ولا هذا نسيت اخلي لكم والله الرابط، وان شاء الله بهاي الحلقة اخلي لكم الرابط مال صفحتي. و خليني اجمع على هاي، وطبوا لي على الخاص وعطوني التحدي مال هذا الحلقة الرابعة، شي هجم بينا. خلونا نبدي. طبعا. لازم ناخذ 40%، فوق 40، ونجمة، نجمة ونجمتين و30. طبعا كل هذا حلو التحدي وسهل، ما بيشي يعني. هاي والله يلا اتنشط الدرع مالي 40، 14 ساعة. طبعا هو كل هذا التحدي ما بيكون شي صعب. وهذا طبعا هاي اخذنا من الفيديو الحلو، ان شاء الله ناخذ ثاني. طبعا احنا هاي القرية سحلناها سحل. طبعا اخذنا 83% نجمة واحدة، ما وارد غلسوا عليها، كور سميان غلسوا بيهن. وها هي، وهذا جيشي انتبهوا عليه، البربري مال level 4، ال archer level 4، الملك يا الملك اسمه العملاق level 4، هذا مالتي الحرامي level 3، كسار الجدار level 3، الباراشوت level 3، الساحة level 3، هذا ال healer بعد ما مطورها level 2 او 1، والذبان همين بعده، وعناصر السحرية البرق level 3، واللي يزيد الدم level 3 همين. وكل هذا جيش ما بيشي طبعا كان. ولا تنسى like واشتراك بالقناة. مع السلامة.